Salam alaikum, ça fait plaisir de vous accueillir dans une nouvelle session de votre émission Ars Mag. J'espère que la journée s'est super bien passée. Nas li kharjin min khidma après une longue journée de travail. مرحبا بكم. غنستنيوكم غنمزكوكم et surtout غنمنسوكم parce que اليوم on a un invité de marque. On a la voix, on a l'élégance, on a la prestation. عندنا سيدي الأصالة والمعاصرة. عندنا الفن وعندنا النبرة الصوتية. Monsieur Zakaria Rafouli sur Medina FM. ميرسي الله يحفظك. مرحبا بك اخويا وميرسي على العطاء ديالك على الفن على داك الشيء كاع اللي كدير وسورتو بور تا بيرفورمانس فوكال تبارك الله عليك. الله يكبر بك. غادي نقول لك شكرا لك بزاف. وحنا كنحاولوا دائما نغنيو الطبق ديال الاغنيه المغربيه سورتو دابا سورتو لو ستيل اللي كنديرو انا ماشي قليل يعني لا بلوبار شويه كيتلاح لدي ستيل ان بو ديفيرون. انا كنحاول ندير واحد نوازن بواحد المعادله يعني ندير المغربي اون ميم طون بواحد الايقاع مودرن باش يقدروا باش نقدروا نبقاو في ليدونتيتي ديالنا حيت دابا ليدونتيتي ديالنا شويه هكا كنحاول انا ما امكن نرجعوا ليدونتيتي ديالنا بالمغربي ايدونتيتي مخلجنا حيت دابا لا بلوبار ديال اللي سميتو كيمشيو شويه الخارجي شويه بزاف فوالا دونك لا سورتو دابا ولات اون اوتر توندونس الناس رجعوا شويه للراي ولكن كيبقى المغربي توجور ديالنا الاصيل عنده البصمه ديالو. ان توكا كاينه واحد كيما قلتي اون ايدونتيتي بروبر زكريا الغفوري دونك ما يمكنش تسمع لي بروميير نوت ولي بروميير نوت فوكال وميم طون ما تقولش ماشي زكريا هذا دونك تبارك الله عليك تا بو امبوزي طون ستيل جبتي تا بروبر ايدونتيتي بقيتي وفي الموسيقى المغربيه كما قلتي tu as travaillé d'une nouvelle sauce عطيتيها نفس جديد et tu nous donnes pas mal de produits ومنهم هذا مورسو جديد اللي هو ما طلعش عجبني بزاف الكليب اوريجينال لو مورسو est très bien travaillé comme d'habitude toujours en live en direct spécial dédicace لزكريا غفولي وما طلعش وكاع الناس اللي ما عندهمش المورال اليوم تقول لك ما طلعش ديديكاس لكم هذا المورسو مي اون فيت لو ميساج بالذات ما طلعش مع تيتيزا ما طلعش في الخدمه ما طلعش في الدنيا ما بغيتي تفهمها كي بغيتي انت حيت اون فيت هذه الكلمه كتستعمل بزاف وما عمرها توظفات في شي اغنيه بصح وحنا دي فوا ملي كيكون طالع لنا الدم ولا فوالا كنعب واحد الوقت كنعبروا على هذا الشيء ديالنا بهذه الكلمه ما طلعش المهم عافيه ما طلعش كاع المرات تقول لكم ما طلعش يطحن ما طلعش فهمتي يلا غير يلا فوالا مي انا في الاخر ضحكت واحد هذيك عندها واحد الميساج سيكو سا ريست ايرونيك سا ريست با كيلكو شوز يعني اللي نيجاتيف فوالا واحد الوقيته يعني انا حتى من الكليب كنبين ان فوالا راه داكشي زايد ناقص سي دو لومور Le clip, on va parler justement du clip parce que le clip, ça me fait comme la ken la chaîne YouTube, il y a Zakaria Rafouli, franchement, il en vaut la peine. C'est le chauffe. Tous les clips زوينين صراحة الله. Mais هذا عنده une touche un peu moderne. هذا l'idée ديالو elle est très simple. Ok. Le studio bien sûr. Voilà l'idée منين جات. أي واحد دابا كنشوف واحد لا طوندونس الناس كيديروا لي فيديو وكتعجبهم اغنيه كيبداو يحطلقوا ويغنيو معاها. اوكي اللي جات من هنايا علاش ما نديروش ان كليب الكونسيبت ديالو من هادشي. اوكي بزاف الناس دي فيغورون تيغنيو الناس دي فيغورون كيغنيو هذا دي جون معروفين هذا كيغنيو كيتفاعلوا مع الاغنيه وخديت جوج ديال الناس اللي شكون دوك جوج داك الولد البنت جوستومون سي كي هادوك اون فيت سون سي دي بلوغور شنو سي دي بلوغ سي دي جون عندهم بزاف ديال لي سويفور اوكي دي فولورز في الانستغرام ومن الناس اللي كانوا داروا لي فيديوهات ديالي قبل ونجحوا منهم الحب زوين وهذا وكانوا نجحوا هما سيمو مكافحون وهايله كنوجه لهم تحيه من هذا المنبر يعني كانت ليدي انها تجي من يعني انهم يشاركوا معايا في فيديو كليب بالاضافه الى وجوه واحده اخرى فوالا تشارك معايا في فيديو كليب اننا بغينا نبينوا لي فيزاج والتفاعل ديال لي فيزاج مع لا شانسون وديك لي ترانزيسيون دوك لي زيموتيكون اللي تيخرجوا يعني سي ان تروك ان بو سبيسيال يعني سي ان كليب فاني فوالا جو كرو كي ان تيرم تكنيك بوب ارتس او ان تروك بوب ارت فوالا اكزاكتومون. المهم الميزه ديالك الكبيره صراحه الله هو لا بيرفورمانس لايف. الحمد لله. اسكو tu le sais? Oui. Tu en es conscient? Bien sûr parce que بهذيك لا بيرفورمانس لايف اللي قدرت نثبت راسي في برامج كبيره في المغرب ولا خارج المغرب باش من بعد نكتشف ان المارشي خاصو يبغي اغاني اللي كتوازن بين لا بيرفورمانس فوكال وبين لا سامبليسيتي. هذه هي الحاجه اللي كنحاول ما امكن نزوج بيناتها باش تقدر تكون حاضر في المارشي باغاني
قويه ماشي بنابورت. Et le bon choix, tu fais le bon choix côté زعما ميلودي côté gamme تبارك الله عليك. واخا لي gamme ما عندكش مشكل فيهم كتطلع كي بغيتي الحمد لله طالع واكل هابط واكل بخير الحمد لله. Contrairement انا جو لو دي سي مون اوبينيون ا بوكو دوطر ارتيست اللي خدامين غير بالصوره ديالهم ماشي بالصوت ديالهم. دونك انا سي مون اوبينيون جو لو سي جو لو دي اي جو لو كونفيرم وبزاف د الناس عارفين علاش كنهضر وحتى انت راك عارفني علاش كنهضر. المهم بيان سور شوف دابا حنا كاين فرق ما بين لارتيست وبين المشهور. يا كاين دي زارتيست ما مشهورينش وي وكاين المشهورين ولكن ماشي ارتيست. فهمتيني باسكو دابا لي ريزو سوسيو ولات الى واحد جمع مثلا واحد 100,000 ولا 200,000 ولا كيدير واحد 1000 ولا 2000 لايك في الانستا وفي الفيسبوك صافي راه بوغ لوي راه الي كونو بوغ لوي راه صافي. الوغ كو نون الوغ كو لاغ سي اوتر شوز. لاغ ما كيتحسبش بلي جيم ما كيتحسبش بلي فولورز حتى حاجه بصراحه. سي كيلكو شوز اللي الاعجاب الناس ما يقدر حتى شي واحد انا تنقول لا بيرفورمانس ميم بيان سور لا بيرفورمانس شي حاجه كبيره ديتر ان ارتيست ستوديو ولكن سي بيان ديتر ان ارتيست باسكو الناس اللي عندهم لا بيرفورمانس هما كيدور. الناس اللي كيكونوا هكا كيدوزوا واحد الفرقعات واحد الوقيته ما كيبقاوش. او ميم طون هما اللي كنشوفوهم ديما سور سين. دونك سي با بور ريان كو دي زارتيست ديما مطلوبين في المهرجانات وديما مطلوبين في دي سين باسكو عندهم اون بيرفورمانس عندهم ان شو اللي دايزو الكلام كيما كتسمع السي دي كيما كتسمعوا سور سين. اي سي سا كيوقع دابا لي زوتر مثلا كتكون واحد لا فول مديور عليهم ملي كيجيو سور سين il déçoit. الناس ملي كيجيو يعني كتوقع واحد لا ديسيبسيون لا بيرفورمانس كتكون خايبه حتى المنظمين المهرجان ما كيبغيوش واحد الصيت خايب كيمشي على داك الارتيست الوغ مول لا بيرفورمانس فوكال مزيانه سا دور. جو سوي داكور افيك تبقى باسكو حنا فنانه سي لا باز باسكو حنا الارتيست راه حنا راسون دي ارتيست ماشي واخا. وشوف انا بعدا جو ريسبكت سا باسكو تو واش نقول لك بحال شي كويري مع عنده التكنيك سكيلز فهمتيني الدريبلاج وكذا وشي يفرج فهمتيني انت عندك الفرجه وكيعجبني نسمع كان سورتو البيرفورمانس لايف. موسيقتك زوينه لي زونجسترومون زوينين اللي كليب زوين ولكن في لا بيرفورمانس لايف عارفك عفريت. الله يكبر كاين تبارك الله عليك وصلات على النبي عليك دونك داك الشيء واعر. اي بي سورتو تو تونترين كوتيديانمون ديما كتغني ديما حاضر الحضور ديالك كاين. نهضر لك ان تي بو لو بيزاج ماروكان ميوزيكال دابا حنا كنشوفوا بزاف تبارك الله ديال المغنيين غوش دروات كذا. هضرتي قبيله على لا توندونس غاي اللي كاينه دابا جوستومون. دونك انت في نظرك في هاد لا فاغ واي شنو هو النظر ديالك فيها؟ حاله صحيه انا بوغ موا مزيانه لان اي حاجه لان الودن ديال المستمع كتعيا. اوكي واحد الوقت كان السي سويت ضارب واحد السي سويت واحد الوقت كان ضارب يعني الاغاني اللي فيهم ايقاع قريب للخليجي وداك الشيء كندير بوم واحد الوقيته شويه الودن ملات بحال اللي كان شحال هذه الخليجي ضارب الودن ملات منه. واحد الوقت الدبكه كانت ضاربه ولات ودابا واحد الوقيته جات دابا لا طوندونس ديال الراي. واحد الوقيته الراي كان مات ما بقاش. دابا رجع هاد لا طوندونس رجع اون فورس واي سي بيان ظاهره مزيانه فينومين تيوتي وايمن سرحاني بزاف تبارك الله عليهم مزيان سي بيان. زهير بهاوي تا هو بيان سور كي ريبريزونت لي كولور لوكال بزاف بيان سور نعمان بالعياشي كاين بزاف ديال الجوان اللي نقاطعك حيت انت دابا في الشمال بيان سور اسمح لي كاين الفينومين راي فينومين واي ولكن كاين الفينومين ديال تطوان. وي بزاف ديال المغنيين خارجين من مدينه تطوان زعما ما كطلعش بلا كاين واحد ثوره موسيقيه تما خرج بزاف ديال ليزارتيست زعما كيس سباس او نيفو ديال الشمال تما عندهم بوتيتر ديك لا كولتور شحال هذه ديال الويب كانت عندهم لا كولتور ديال الويب ديال الفيسبوك وديال اليوتيوب يعني يمكن يعني كاين دوطخ فين اللي عندهم بزاف ديال الطالون ولكن ما عندهمش هذيك لا كولتور هما قراب بالاسباني شويه لا كولتور اوروبيان قريبه لهم شويه يعني اون كومونيكاسيون فوالا عندهم اون غروند كومونيكاسيون بدات بكري كونوا واحد لا باز اللي كاينه في الفيسبوك وفي الانستغرام وداك الشيء قديمه ودي فولورز دونك خلاتهم تعاونهم انهم اما كاين دي زارتيست مثلا حنا عندنا مثلا انا نورمالمون دوريجين سلا كاين دي زارتيست واعرين في سلا ولكن ما كانش ما عندهمش هاد لا كومونيكاسيون ما عندهمش هاد المويان ولكن سي بيان ظاهره صحيه مزيانه. سلاوي انا زيد وخلق في سلا اوكي ولكن تجولت اوكي عندك واحد العرق مكناسي عندي لا فامي في مكناس وفي وجده وفي تازا مغربي وعشت في محمديه وعشت المهم عايش جوال داير صا كيف كسافي ديديكاس سعيد مسكين تحيه ليه. دونك سا سيتي بور بارلي ان تي بو دو فينومين تطوان والناس اللي خارجين من تما ديديكاس ليهم صراحه الله كيفون بون ترافاي سي كيما قلتي بوفي دوكسيجين فاس لونيفير لا ساتوراسيون دو الودن مي
مثلا جينا نهضروا على لي فيستيفال مثلا لي فيستيفال زكريا الغفوري هي جو سي كو تا في با مال دو سين ولكن ما كنشوفش بلا كاين واحد التقصير في حقك شي شويش مع الناس ماشي غير في حقي في حق بزاف لي زارتيست متفق معك ولكن نهضروا على لوكا ديالك حيت انت اللي معايا دابا الجمهور ديالك ما شبعانش منك في الفيستيفال علاش اتون افي سي دو كوا انا دابا في هذا العام من مور الحب زوين درت 3 ديال لي فيستيفال سكي بو تري بو يعني كون جيت نعول على هاد لي فيستيفال بوحدهم كون راه ماشي معاك دابا كون ما درت لا ما طلعش لا ما هبطاتش زدنا عليك هادشي تنقول لك كيعزل بزاف ديال الحوايج هادوك لي زورغانيزاتور ديال لو فيستيفال كيلقاو براسهم واحد الكم هائل ديال لي دوموند ديال كتكون واحد لا بريسيون كبيره كاينه في المارشي كلشي باغي يدوز كلشي باغي هذا دونك سكي في سا ديبون ديال هذاك الريسبونسابل اللي كاين تما وهذاك الكوميتي اللي تما شنو بوغ لوي اللي داير البوز كثر شكون هو الواحد اللي غيقدر يجيب لهم شكون مثلا لا كولور ميوزيكال اللي غتجي يعني سي ومخصوم لا ماس لو بلوس دو بوبليك كاين اللي خاصو لا ماس كاين اللي خاصو هو مثلا هو الا ما كنتيش انت عاجبو ما غيعيطلكش كاين دي فوا داك لو غو بيرسونيل ديال لي زورغانيزاتور مالوغوزمون سا سي اون بيتيز سا سي اون بيتيز فهمتيني زعما افيك نظري المتواضع فهمتيني ما يمكنش تدخل راسك انت موسيقيا اش كتبغي باش تدير ولا ما ديرش ولا حنا خسرين هذا الدومين هذا اون دوا سوبير سي فيغ اون دوا لوتي هاد الهضره اللي كنقولوا اون دوا لوتي مو اون دوا سوبير خاصنا نكملوا بيان سور تنقول انا زكريا غفولي بالنسبه للاعمال اللي داروا بالنسبه لسميتو خاصو يكون حاضر اكثر في الفيستيفالات جو سوي داكور وكنسطروا عليها ولي فان ديالك نديروا واحد الاحصاء فيت في انترنت وعباد الله يطلبوا السميه واحد ليست د السميات وشكون اللي بغيتو انا دي فوا والله العظيم كندخل انا مثلا كنلقى راسي مطاقي ماشي انا دريس الماناجر ديالي كيشوف كيصيفط ليا تيقول لي شحال طالبين لك هنا وشحال طالبين لك هنا وكيعياو لي فاني يقولوا تبارك الله كاين الفيستيفال كاين بزاف يعني تقدر دير انت 10 مثلا كدير مثلا فيستيفال تازا فيستيفال ديال واحد لوبيراتور مهرجان الشواطئ كدير فيستيفال مكناس كدير وليلي كدير ولكن كتقول سي با سوفيزون كتقول سي با سوفيزون بور لارتيست يعني سكي في سورتو لي زارتيست جون خاص دير شي كوميتي بور موا ناسيونال واحد الكوميتي فيها لي زارتيست فيها بزاف د الحوايج ويديروا ويقولوا فوالا ها لي زارتيست بور نو ها لي زارتيست روتاسيون فوالا هاد لي زارتيست خاصهم يدوروا هنا وهنا هادو نجحوا هذا العام ما يمكنش انت ناجح هذا العام وداك النجاح ديالك كيضيع مثلا داك الحب زوين نجحات خاص الناس تمشي لعندهم تغني لهم الحب زوين هو المشكل طنجه في مكناس في فاس في تطوان في اي بلاصه المشكل فين كاين عاوتاني انه كان اون سول سيزون ديال 2 mois et demi à 3 mois ديال لي فيستيفال فين كاين الشمس بيان سور فيزون فيستيفال وكانوا عندنا انفراستركتور ديال لي سال دو كونسير بحال لا رونيسونس اللي كاينه في الرباط في كل مدينه كاين سال دو كونسير يمكن الانسان يدير اون تورني راسو افيك دون سبونسور ولا شي حاجه مالوغوزمون ما كاينش هاد الانفراستركتور هذا كاين لي سال دو سينما هي ولكن لا سول سال دو كونسير زعما كي سادون فريمون ان كونسير بروفيسيونيل وكلشي سي لا رونيسونس اللي كاينه في الرباط دونك خصنا بليزيور رونيسونس دون توت لي فيل دو كيما قلت لك هذه القضيه وبغيت نرجع على القضيه انا كنقترح هذا مقترح كل مثلا ريسبونسابل دو فيستيفال يدير واحد الكوميتي مثلا انويل دار فيها نيت هما هاد الناس فيها دي جون مثلا دي كونسيي ارتستيك اللي كيداروا باش من بعد كيقولوا فوالا كيديروا واحد هذا كيقولوا ها هما لي زارتيست كي فون فيغ لا تورني لو مالور سي كاين نورمالمون هاد القضيه خاصها دار كل فيستيفال كان ان ديريكتور ارتستيك ولكن واش داك لو ديريكتور ارتستيك عنده لا ميز ا جور اسكو لي ابديت او با هادي فوا ما كيعرفش دي فوا تقول ورا شي حاجه ديرت السكسي مفرقعه وهو ما تابعهاش تيقول لك السميه ما يعرفهاش هاد الاغنيه ضيزه عليا شكون فلان هذاك اللي كان في استوديو وما عاقل على استوديو دوزام هذاك اللي كان في استوديو دوزام الميزاجور ديالو مازال انا لا بلوبار شي مشى للهاوس شي مشى للراي تبارك الله عليهم سي بيان مي تنقول انا هذا الستيل مازال الناس خاصهم هذا الستيل هذا وغيكونوا مفاجات كبيره في هذا الستيل باش ما نحرقهمش مرسو نقي في هذا الستيل واعر او ميم طون نايض بيان سور نايض مي غتكون شي حاجه في هذا الهوا مغربيه ومفاجئه ان شاء الله ولان المغاربه متشوقين سي مزيان هاد لا فاك جديده ولكن تو سي كل حاجه بحلاوتها ولكن القضيه هاد ماشي زعما تفاخر مني هاد الستيل اللي كنديرو نقدر نقول لك سادير بلوس علاش حيت الاغنيه تقدر تعاود تغنيها من بعد تقدر تعاود تغنيها وتعاود تغنيها ولان هذه من التراث ديالنا حاجه اللي كتكون من التراث صعيب تموت فهمتي وهذه تبقى متصرخه هذه بيان سور هذه بحال مثلا الاستاذه الكبيره اللي ديالنا نجاة عتابو كنوجه لها تحيه من هذا المنبر عجباتها
بزاف لي غران ارتيست يقدروا يعاودوا يغنيوهم بيان سور لان هذه داخله في الهوى ديال وانا ما نويت فراقو واخا جوني مار في هذاك لو ستيل غتبقى الحب من الخالدات فوالا دابا في العراسات كيغنيوها الناس انا تنقول دابا هذه سي ان مورسو اللي داخل الديور داخل صناخي في الطوموبيلات المهم مغربي 100% وقاطع على البحر باسكو الجاليه المغربيه كتنقلوا بزاف صراحه الله مورسو زوين الحب زوين وغنيتي على اكسبيريونس بيرسونيل ولا غير حيت الحب زوين؟ لا هذه الحب زوين عجبني لو تيتر بزاف. كان بروبوزي من طرف الملحن الكبير محمد الشرابي. أوكي. هو في الاول عطاني تيتر الكونترير ديالو. محمد الشرابي هو مولاها عفريت خاطر عفريت في الاول قالت لي الوالده وهذا شي حاجه ما دايرينش. لا هو خطير هو وغتكون ان شاء الله تعامل معاه. غون ديديكاس لخاي محمد الشرابي اللي صراحه الله الكبير فنان هو في الاول كان يعطيني العكس ديال هذه الاغنيه في الكونتكست وفي اللحن وفي هذا. قلت له مالي انا على هذا المحنه شي حاجه ظريفه ويغني لي غير واحد ليكستري. قال لي هاي والله. قلت له صافي هي هذه. قال لي مازال ما سمعتي لا كلام. قلت له ما نسمع لا كلام لو الرفران راه غادي يكون فيه الخير. صافي مني سمعني داك الشيء كامل صافي. قلت له مانيفيك وسورتو حتى التوزيع زوين. لي كي درت لهم نتوما شي واحد كروس كاس نايضه كتخلي بنادم مغربي ما فيهمش موديرن فهمتيني. حيت في الاول كان بداه بلال افريكان هو اللي كان بدا في التوزيع. اوكي دونك ديك لاتوش موديرن ديالو وكملوا في التوزيع والميكساج انس الادريسي من قنيطره. وبيان سور لاتوش ديال الشرابي هو اللي كنقولوا مايسترو ديال كل شيء. حيد هذه دير ديكاس كاع اللي سموه الناس كاع اللي كيبغيو الحب زوين وهذا الحب فريمون زوين. موسو عارف محلو تبارك الله عليك. زيد عطينا زيد ابداع زيد خدم جوستومون نهضروا على الخدمه الابداع ولا واخا حنا ديما سبحان الله هذه القضيه فينا حنا مغاربه وكاع لي فان تخرج مورسو جديد وتيقول لك واش كاين شي جديد. دونك هاد لا كيستيون ولا بدا غنعاود نطرحها. القضيه فكرتيني في هذه القضيه ديال الابداع يلا حتى كيجي مع المعاناه. هذيك المعاناه اللي كتجينا دائما لاختيست توجور دائما كيحس بواحد المعاناه. من ديك المعاناه كيتولد الابداع. يعني داك الابداع كما نقولوا pas pour se venger mais pour يعني باش pour se consoler كما تنقول. يعني الواحد كي داك الابداع كيبدا باش يداوي الجرح ديالو لداخل ويفرح الناس. وكيلقى في الطريق بزاف المجروحين كيداووا بداك الشيء. اكزاكتوم دابا انت طبيب ايوا حنا كداوي هاد القضيه. واحد الاغنيه ديال لواه شحال من واحد كانت الاغنيه ديال لواه سبب باش يتزوج شحال من واحد. بغيتك تكوني حلالي والله العظيم. زوين بزاف ديال لي فانز تلقاوني بزاف ديال الناس. الكليب واعر الكليب حلو زوين خطير الكليب زوين. داكشي لا سامبليسيتي زوين. والحاجه ملي كتدخل القلب ملي الواحد كتلقاه كيسمعها وحافظها وحابها وكتلقى انه كيهديها الحبيبه ديالو باش يتزوجها ولا شي وحده كتهديها الحبيب ديالو يعني هذا هو لوبجيكتيف من هذا الشيء. كيدير لا دوموند ديالو بالديسك ديالو سان في بليزير. والناس ملي كيديروا ديك اللبسه البيضاء كيطلقوها يعني سان في بليزير. بزاف دي فيديو وصلوني سموكينغ والسونات. سلام ايوا العقوبه اللي باقيين ان شاء الله. الخير كاين موجود. زعما وتكلوا على الله حلال يا رسول الله سيدي خوك انا. دونك اخويا زكريا غادي نمشي معاك دابا للستون اخر سي لا كومبوزيسيون ليكريتور دان مورسو ديالك. جو سي كتخدم اون ايكيب غير كومون سا سباس جوستومون باش انا زكريا يخدم ان مورسو دو ا جوسكا زد. شنو هما لي زيتاب اللي كدوز منهم؟ سا ديبون. بحال مثلا لواه كان المورسو ديالي لواه كان المورسو ديالي زعما لحن وكتابه وكلمات. مي كان عاوني فيه الفنان عصام كمال اللي كنوجه ليه تحيه من هذا المنبر. اون ديديكاس لعصام. هو اللي دار التوزيع وزاد شي حاجه في الكلام. ولكن الحمد لله الفكره وداك الشيء ديالي كلشي ديالي باسكو كانت ليدي الي سامبل. الاغنيه كانت شحال هذه انا كاتبها نقدر نقول لك في 2010 مع 2011 وانا كاتب هذه الاغنيه وما كتب ليها تخرج حتى الفان 2014 يعني باش تعرف. صعيب سوفون القديمه فعلاش ولكن سبحان الله ما كاتبها تخرج ما كاتب في المزيكا. عاوتاني كانت قديمه عندي الاغنيه وما خرجتها حتى ل 2015. اوكي. والكليب دار في 2016 يعني انا كنكتب الحاجه اللي كتكون سبيسيال وكنعرف ما كاينش. بحال مثلا دابا غتقلب مثلا على زيد في المزيكا ما تلقاش شي مورسو كيهضر على زيد يعني
انا كنحاول نختار مواضيع سبيسيال، حاجه اللي ما تعطيناش الناس بزاف. لا بلوبار غناو على الحب، ما غناوش على المزيكا، غناو على المزيكا. اوكي زيد في المزيكا، زيد اللي فيها راني باغي نشطح، راني باغي نحيح مع العزاز، يعني شي حاجه موضوع كيهضر على لا ميوزيك، باغي يخوي، باغي يخوي، باغي يخوي، باغي يسمع غير لا ميوزيك، ما غنهضروا على حتى حاجه واحده اخرى. بغيت تكون حلالي، راه الاغنيه باينه ديال الحلال ديال الزواج، مي بواحد الطريقه ان بو موديرن. لا سي مانيفيك، كنت تري انتيليجون لو شوا. وكاين عاوتاني انا كونسلتي دي فوا ملحنين وكتاب بحال الشرابي، بحال رضوان الديري اللي صايب ديال جبت الربحه، ملي كنقتنع بشي حاجه غتكون سبيسيال وغتضيف ليا راه كنختارها. En tout cas, تبارك الله عليك. Malheureusement, le temps qui nous est attribué touche à sa fin. On va clôturer en beauté pour faire plaisir à Yacine, justement. انت وياسين justement la guitare. تفضلوا خذوا راحتكم، شي حاجه من اللي بغيتي الريبرتوار ديالك ولا من غير où tu te sens bien. خذ راحتك. اليوم راني معاك، غدوة تاني متمني نكتب بالمكتوب ونكون حداك. يا قلبي شوف هواك وين رماني، فوق بحر صافي ما جداني معاك. تبع رياح الحب عندك حطني وداني، وصاني وقال حبيبك ما تنساه. زينة ما درتي فينا، انا وقلبي حوسنا عليك ما لقينا. يا زينة ما درتي فينا، انا وقلبي حوسنا عليك ما لقينا. ايوه خرجتي فضلا عليا سولتي، في غياب القمر بعيونك ضويتي. قالولي عليك نجمة يا نجمة ما بنتي، وين غبتي هذا شحال قوليلي علاش قربتي. هي زينة ما درتي فينا، انا وقلبي حوسنا عليك ما لقينا. يا زينة ما درتي فينا، انا وعتمان حوسنا عليك ما لقينا. ايوه قالولي خرجتي فضلا عليا سولتي، وفي غياب القمر عيونك ضويتي. قالولي عليك نجمة يا نجمة ما بنتي، وين غبتي هذا شحال قوليلي علاش قربتي. هي زينة ما درتي فينا، انا وقلبي حوسنا عليك ما لقينا. يا زينة ما درتي فينا، انا وقلبي حوسنا عليك ما لقينا. ميرسي انك جيتي عندنا. صافي بليزير، بالعكس صافي بليزير اشاك فوا تاكوير اوسي. الله يحفظك اخويا عثمان، ميرسي بزاف وشكرا ليك، وتحيه لمدينه اف ام الله يخطيك المجهود اللي كديروا كاملين، وخويا ياسين خصنا نطولوا ليميسيون شي 3 سوايع. ما كرهناش وتحيه للطاقم كامل ومدينه اف ام ولي فانز كاملين اللي تجاو تعذبوا. شكرا لكم بزاف، ميرسي. ان توكا ميرسي، والله يكمل عليك بالف خير ان شاء الله. الله يحفظك، ميرسي. جو سويت ان بون كوراج ومزيد من التالق ان شاء الله. نشوفوك الفوق الفوق. نتوما الناس كتسمعونا، vous avez une proposition d'artiste, c'est possible. صيفطوا في لاباج فيسبوك ولا www.medinafm.ma le nom ديالكم، و surtout l'artiste libre et tout. On va faire l'impossible pour ramener. Merci Khaya Ali à la régie technique, Hamza à la vidéo et surtout à l'image, Zakaria Al-Ghafouli pour sa présence, Yassine à la guitare et Tawfiq Rabbani responsable des appels. Merci les fans, peace, salam le walidin et à la semaine prochaine.